شكرا لك أمي. جيد، لكنه قديم الطراز. هيا تارو، سترتدي القبعة التي أهدتك إياها جدتك ثم نذهب لزيارتها. ما رأيك بها؟ ليست جميلة. ها؟ ثلج أوفر تارو. آكو، ستصابين بالزكام. البسي هذا. أمي؟ ما زال الحرص من البرد ضروريا يا عزيزتي. لقد صنعته بنفسي. أمي، أنت صنعته؟ أجل، سيبدو جميلا عليك. حسنا. جميل. شكرا لك أمي. إنه دافئ. مبروك آكو. والآن هذه القبعة لتارو. تارو، تبدو رائعا. هل صنعتها بنفسك أيضا؟ أجل، من أجل رأسه الصغير. شكرا أمي. ها؟ أنت محظوظ. أمي صدقيني، لا أعرف كيف أشكرك على هذا أبدا. أسرع الآن، أمك بانتظارك. مرحبا. آكو، تأخرتِ. نعم، لقد تباطأ الباص بسبب الثلج. ادخلي، سأحضر لك الشاي الساخن يا عزيزتي. شكرا لك. تعال واجلس مع جدتك يا حبيبي. سألعب معك، أنا سعيدة بك. مرحبا، كيف حالك أبي؟ أهلا بك يا آكو. الجو بارد. أجل، لكن الشال أدفأني جدا. جيد، لكن طرازه قديم، لم يعد أحد يلبس مثله. لقد حاكته والدة جان شان لي. إنها لطيفة. لقد أدفأني كثيرا. مبروك. وهذه القبعة قديمة الطراز أيضا. هي حاكتها أيضا. توقعت. وماذا عن القبعة التي أرسلتها لك؟ كانت جميلة. ألبسته إياها، لكن ذلك الطراز لا يناسب تارو الصغير. هذا ليس صحيحا، فالملابس تصنع الرجل، وإذا لبس تارو تلك القبعة سيبدو جميلا. ماذا؟ ألا يبدو جميلا إلا بتلك القبعة أمي؟ ليس هذا ما قصدته. إنه وسيم. أتعتقد ذلك أيضا؟ أجل، هذا ما أعتقده أنا أيضا. كنت أخشى قول هذا لأنني أمه، لكنه وسيم فعلا. نعم، إنه وسيم جدا. بالطبع. هذا جيد، فعندما ولد كان ولدا بشعا جدا. ألم تقولي إنه كان جميلا عندما ولد يا أمي؟ كما أنك قلت لي إنه يشبهني. ولكن آكو، أنا ذاهبة. تعال تارو. انتظري. أمي، شكرا على ضيافتك. آكو، يوكي. أنت السبب، فأنت لا تقيمين اعتبارا لمشاعري وأنت تتحدثين عن أمي جان شان. عن إذنك يا أبي، لدي عمل في المنزل. انتظري. يا لها من زيارة ممتعة. القبعة. أمي، القبعة. لماذا غضبت آكو هكذا يا ترى؟ أمي، لما فعلت هذا؟ لم أكن أقصد هذا، فقد علق طرف الخيط بخاتمي. وماذا الآن؟ لا يمكنني أن أخرج به في هذا البرد دون قبعة. إذن اتركي تارو واذهبي. من السهل قول هذا، ولكن من الصعب عليك العناية بتارو. ألم أعتني بك من قبل؟ نعم، فعلت. إذن آكو، يوكي. أنت متأكدة أمي؟ اذهبي الآن، لدي عمل. تارو، لديك يوم تمضيه مع جدتك.
ومع جدك أيضا. أسرعي هيا، لا نريدك معنا. حسنا، وداعا. ماذا أفعل؟ لا أستطيع العودة دون تارو. حسنا، بما أنه معهما إذن سأذهب قليلا إلى السوق. طالما أن أمك ليست هنا فأنت بخير. انظر إلى قدميه، سيتمكن من الوقوف قريبا. دوري لأحمله. لا تجعله يبكي، أريد أن ترى آكو مدى سهولة العناية به. أجل أعرف. لا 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 لا. سأشتري بعض ملابس الربيع. سأشتري كل ما أريد. هذا يكفي يا عزيزي. أعطني تارو. تعال اقرأ مع جدتك قصة مومو تارو. أين هو المشاغب؟ تارو. رائع، هذا ثوب جميل جدا. دورك عزيزي، لقد بدأ ظهري يؤلمني. حسنا. لا تبكي. يكفي يا حبيبي، يكفي يكفي. لا لا. أوب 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 أوب. سأشتري هذا. جميل أيضا. سأخذ هذا. يبدو أن تارو تعب مثلنا. أجل. إن تارو ينزف. تارو. هذا أحمر شفاه. هذا الولد يحب الشغب. معك حق. لقد تأخرت أمك كثيرا يا تارو. أين المحاسب يا ترى؟ ها؟ علي أن أشتري قبعة لتارو. هل تودين شراء هذه؟ كلا، سأخذ القبعة فقط. أنا هنا. آكو، أين كنت؟ آسفة. تارو. أهلا بك يا آكو. أبي، هل أنت بخير؟ نعم، أنا بخير. جيد. هل تشربين الشاي؟ أمي، تفضلي. ما هذا؟ أحضرت لك بعض الحلوى اليابانية والأعشاب البحرية التي تحبينها. لا بد أن العناية بتارو أتعبتك كثيرا. بالعكس، سررنا بوجوده. حسنا، أنا متعبة. تارو هو الوحيد الذي لم يصب بالتعب. أجل، إنه طفل نشيط جدا. إنه نائم. لقد تعب كثيرا اليوم. مشاغب. العشاء جاهز. حاضر. أتعبتك النزهة اليوم يا تارو؟ هل سررت برفقة جدك وجدتك اللطيفين؟